أهلاً بيكم في فيديو جديد من قناتكم معلومة مفيدة. النهاردة هنروح مع بعض بلد مميز جداً، مليان بالحاجات الغريبة والعجيبة اللي ممكن ناس كتير متعرفهاش، وهي سويسرا. إحنا كلنا بنعرف إن سويسرا مشهورة بالشوكولاتة، الجبال المغطاة بالثلج، والساعات الدقيقة. لكن هل كنتوا تعرفوا إن في حاجات تانية أغرب بكتير في البلد دي؟ خليكم معايا علشان تكتشفوا 8 حاجات غريبة ومثيرة عن سويسرا. قبل ما نبدأ، ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد أول بأول. يلا بينا نبدأ. 1. الجنة الضريبية في بعض المناطق. أول حاجة غريبة عن سويسرا هي نظامها الضريبي. البلد دي تعتبر وجهة مفضلة للشركات الأجنبية لأنها بتقدم مزايا ضريبية كبيرة جداً. لكن اللي مش كل الناس تعرفوا إن الموضوع مش على مستوى البلد كله. لا، في بعض المناطق أو الكانتونات زي كانتون زوج، الشركات الأجنبية بتلاقي نفسها بتدفع ضرائب أقل بكتير من أي مكان تاني في أوروبا. واللي أغرب بقى إن الحكومة في المناطق دي بتعمل كده بشكل متعمد علشان تجذب الاستثمارات. يعني لو عندك شركة وعايز توفر في الضرائب، ممكن سويسرا تكون المكان المناسب ليك. 2. الغربان البيضاء النادرة. الغراب طائر معروف بلونه الأسود، لكن هل تخيلت يوماً إنك تشوف غراب لونه أبيض؟ ده ممكن تشوفه في سويسرا. في بعض المناطق الريفية هناك تقدر تشوف نوع نادر جداً من الغربان البيضاء، وده بسبب طفرة جينية بتحصل في بعض الطيور. المشهد ده مش بس غريب، لكنه كمان ساحر، لأن الغربان دي بتتحرك وسط الطبيعة الخضراء وبتخلي المشهد وكأنه من عالم تاني. 3. قوانين غريبة للحيوانات الأليفة. من أغرب القوانين اللي ممكن تسمع عنها في حياتك هي القوانين السويسرية المتعلقة بتربية الحيوانات الأليفة. القانون السويسري بيمنعك إنك تربي حيوان اجتماعي لوحده. يعني مثلاً، لو بتربي أرنب، ما ينفعش تربي أرنب واحد، لازم يكون عندك 2 على الأقل. وده لأن الحكومة السويسرية شايفة إن الحيوانات دي بتحس بالوحدة والاكتئاب لو كانت لوحدها. الموضوع ده مش مقتصر على الأرانب بس، لكن كمان الأسماك. تخيل إنك لازم تشتري سمكين علشان الحكومة مطمنة إنهم مبسوطين. ده أكيد بيدل على مدى اهتمامهم برفاهية الحيوانات. 4. معركة الأبقار التقليدية. واحدة من أغرب التقاليد السويسرية هو اللي بيحصل في بعض القرى الريفية في بداية كل شتاء، واللي اسمه معركة الأبقار أو ديزالب. الأبقار في سويسرا مش بس حيوانات لإنتاج الحليب، لكن كمان ليها أدوار تانية في الحياة اليومية للناس هناك. في نهاية الصيف، لما الأبقار بتبدأ تتحضر للعودة للقرى بعد الرعي في الجبال، بيتم تنظيم معركة بين الأبقار لتحديد مين البقرة القائدة للقطيع خلال فصل الشتاء. الأبقار بتتصارع مع بعض بطريقة غير عنيفة، والفائزة هي اللي بتاخد لقب ملكة القطيع. تقليد غريب لكنه جزء مهم من التراث السويسري. 5. رئيس جديد كل سنة. هل كنت تعرف إن سويسرا ملهاش رئيس دائم؟ البلد دي مختلفة عن معظم دول العالم في موضوع الرئاسة. بدل ما يكون عندهم رئيس بيقعد في الحكم لفترة طويلة، بيغيروا الرئيس كل سنة. النظام السويسري عبارة عن مجلس فيدرالي مكون من 7 أعضاء، وكل سنة واحد منهم بيبقى رئيس. الفكرة دي جاية من رغبتهم في الحفاظ على المساواة وعدم تركيز السلطة في إيد شخص واحد لفترة طويلة. يعني الرئيس هناك دوره مش زي باقي رؤساء العالم، لكنه أكتر شرفي أو تمثيلي. 6. توقيت رسمي معقد. موضوع التوقيت في سويسرا شوية محير. البلد كلها بتستخدم التوقيت الرسمي اللي معروف باسم توقيت وسط أوروبا CET. لكن الغريب بقى إن في بعض القرى الجبلية الصغيرة ممكن تلاقي الناس هناك عندهم توقيت محلي خاص بيهم. ده بيرجع للطبيعة القاسية والظروف الجوية اللي بتختلف من منطقة للتانية. يعني في سويسرا ممكن تلاقي إن الساعة في القرية غير المدينة المجاورة، وده بيخلي التنقل بين المناطق تجربة غريبة. 7. ديمقراطية مباشرة 100%. سويسرا بتتميز بحاجة فريدة عن كل دول العالم تقريباً، وهي الديمقراطية المباشرة. بمعنى إن الشعب السويسري مش بس بينتخب البرلمان أو الحكومة، لكن كمان عندهم الحق في تغيير القوانين بنفسهم عن طريق الاستفتاءات الشعبية. لو في قانون جديد عايزين يغيروه أو تعديل للدستور، الشعب بيصوت عليه مباشرة، وده بيخليهم من أكتر الشعوب اللي عندهم سلطة مباشرة على القرارات السياسية في بلدهم. 8. قرى بدون سيارات. آخر حاجة غريبة معانا النهاردة هي فكرة القرى السويسرية الخالية من السيارات. في قرى زي زونيفال، زيرمات، مفيش عربيات خالص.
الدخول بالعربيات ممنوع تماماً، والناس بيتنقلوا بالعربات اللي بتجرها الخيول أو حتى مشياً على الأقدام. ده بيخلي القرية هادية جداً ونظيفة، والهواء فيها نقي. طبعاً ده شيء مميز، بس في نفس الوقت ممكن يكون صعب على الناس اللي متعودة على وسائل النقل السريعة. وبكده نكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. إيه رأيكم في الحاجات الغريبة اللي اتكلمنا عنها؟ هل كنتوا تعرفوا أي حاجة من دي قبل كده؟ قولوا لنا في التعليقات، وأي معلومة أكتر حاجة عجبتكم. ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو عشان تفيدوا غيركم، واشتراك في القناة علشان توصلكم كل معلومة مفيدة جديدة. شكراً ليكم على المتابعة، ونشوفكم في الفيديو الجاي.